حلقة اليوم اللي هو الاستاذ والباحث كريم العبد العلوي، مختص في العلاج بالنحل والوصفات الطبيعيه. الموضوع ديالنا هو الموضوع مازالين كنتكلموا على الامراض اللي عندها علاقة بالجهاز التنفسي، الحساسية وكل ما شابه ذلك. فاذا اللي عندكم اي سؤال مرحبا باتصالاتكم على 05 22 36 10 36، 05 22 36 10 36. هند مخرجات وكذلك مستقبلات المكالمة ديالكم الهاتفية عبر ال SMS. يمكن لكم كذلك تسولوا الاستاذ الباحث كريم العبد العلوي عبر الرقم 556. مرحبا استاذ، كيف حالك؟ السلام عليكم. عليكم السلام نهاركم ورحمة مبارك. الله. الله يبارك فيك. الحمد مرحبا. لله، بارك الله كلشي فيك. مزيان؟ الغريب الناس بشائر. الناس ولفوا زيت الزيتون على الريق. جميل. والناس ما بقاش يقولوا زيت الزيتون تطلع الكوليسترول، بالعكس تهبط الكوليسترول خلال التحاليل. ثانيا، لقينا الناس انه ذاك الروماتيزم اللي ديال 20 سنه، 30 سنه، وذاك عدم القدرة على الحركه، الناس ولاو تيحسوا انهم جسمهم ديالهم ولات ذاك الحركة والحيويه. والاجمل وان البشرة تسيكت. تتلقى ذاك الصفاء، العوينات ولا الناس اللي كانوا عميين مع زيت الزيتون ولاو تيحسوا ان عويناتهم تتنتعش بدايه، ولا تتحس انه الحركة في الجسم انه بدات تدب فيهم. وهذه زيت الزيتون اللي الناس حاليا ولاو تينتبهوا للانتباه، قالت ضروري انه نستعمل الاستعمال الصحيح، ولكن تيوحلوا. كاين اللي عصرها بلا ملحه، كاين اللي ما عرفش كيف يعصرها بلا ملحه. وحاليا بدينا الناس لقاهم انهم تيستعملوها، وكاينين ناس اخرين اللي حصلوا على المرجان نقي بلا ملحة من الماكينات نقي، تيشربوا على الريق. فانا تنفضل ياخذوا شوية زيت العود مثلا مع جوج معلقات ومعلقة مرجان، او مع جوج معلقات مرجان معلقه زيت الزيتون، او لا استعملوها على الريق، نهار يه نهار لا، نهار زيت الزيتون نهار مرجان. والناس اللي استعملوها على الريق لاحظوا على انهم كثير من المشاكل ديال تعفنات الامعاء وتعفنات الجهاز الهضمي تنقات. هنا في القاعدة اللي كنا ذكرنا سلفا انها هي منقيه من التقيحات ديال التقيحات الخارجية الجلديه، كذلك التقيحات اللي كاينه في الجهاز الهضمي. وهكذا لقينا الناس تقيوا القيح والعفن، وكاين اللي لاح الدود من الامعاء ديالو اللي دار حقنه سرجيه بالطبع. وهكذا الناس ولاو تكتشفوا هذا المرجان وتكتشفوا فوائده وتكتشفوا زيت الزيتون وفوائده. ما بقاش داك زيت الزيتون ديال الخبز وديال الاتاي ديال الفطور، بالعكس ولاو تيشوفوا فطور مزيان، ولكن تشوفوا كذلك على الريق. يشربوا وبغينا مباشرة. والشيء اللي لابد ان نتذكروه هو انه اختصاصيين في التغذية من جهه، ثم مجموعة من الاطباء ولاو تنتبهوا لهذا الامر، حيث كانوا قبل تيتكلموا من خلال مقالات علمية واخا او من خلال كلام الناس، ولكن هذه المقالات الى اي حد ممكن انه نقدروا نضبطوا الجودة تاع الزيت اللي تكلموا عليها من خلال المقالات، والى اي مدى نتكلموا على النوعية تاع النوعية ديال طريقه الاستعمال. وهنا الناس ولاو تينتبهوا، لدابا عندنا كثير من اطباء القلب والشرايين تيتكلموا بزيت الزيتون على الريق بخلاف قبل. اذا كان اللي عارف قيمتها وكاين اللي مازال ما عارف قيمتها، فقط يتكلم وعندك تطلع لك ال triglycérides، عندك راه كذا. ذاك الحذر اللي ما مبنيش على قواعد اساسيه. وهكذا عده مقالات ان شاء الله غادي نخرجوها في هذا الاتجاه من هذه الامريكيين اختصاصيا في الزيوت والتغذيه، زيوت التغذية بالطبع، من زيت الزيتون اللي افتخروا بها كثير من الامريكيين باحثين في الزيوت، اللي تعتبرها من افضل الزيوت في تشبيب الجسم، le rajeunissement، وتيمكن لها انه تبعد الشرف تاع الخلايا ديالنا. وهكذا بغينا الناس يكونوا في هذا الانتباه وفي هذه الهمه. وحاجه اخرى هو كثير من البشارات اللي تجينا هو امراض العيون، للناس كانوا عميين وبداو تيشوفوا، واخا في المراحل الاولى ديال داك بدا تيمضوا، بدا تبان داك الشعه، داك الكلام، داك الشهادات ديالهم، ولكن كبداية اولى كاين امل. وهذا الامل لا الحمد لله كاين الناس اللي نجحوا الحمد لله حتى 30 40% من بعد شهرين 3 شهور العمل. ولكن دابا كاينين الناس اللي تبارك الله، دابا بحال البارحة كنا في طنجه، وتبارك الله فريق طنجه متميز قوي، تيجتهد مزيان وتيخدم المريض بواحد المحبة كبيره. لقينا الناس اللي جاوا وتيشهدوا على انه واحد كان عنده العين مشات مزيان. مبروك السي عبد السلام، الحمد لله العين بدات ترجع له ومن بعد 6 سنين ديال العمى. وتبارك الله الناس تيلاحظوا على انه العامة بدا تيخرج منه هذا السيد هذا، اللي هما عشرات الناس اللي نجحوا معنا في هذه الفترات الاخيرة هذه. وهكذا العمى ان شاء الله ما يبقاش. وكثير الناس انهم محرومين في بيوتهم، كاين اللي في الباديه، كاين في الحضر، كاين اللي في اوروبا، هما تيوجدوا راسهم باش يجيو يتعالجوا ان شاء الله وحده وحده. وبغينا هذا الخير هذا ينتشر وحده بوحده، وينتشر بطريقة علميه وبطريقة منظمة بدون اذى ولا ياس، ان شاء الله الامل دائما. طيب، ناخذ نجوى من مراكش. نجوى، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلي نجوى. كيدايره اختي؟ لاباس؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. كيدايره استاذ؟ لاباس؟ مرحبا، السلام عليكم، نهاركم مبارك. الله يجازيك بخير، بغيت نسولك على اختي، عندها واحد المشكل في الرئه. عندها توسع الجهاز ديال الرئه. كيوقع لها نزيف بزاف. والمهم دارت التحاليل وداك الشيء، وقال لها عندك غير جوج الحلول صافي، يا اما عملية وغادي يقطعوا لها من الرئه، يا اما الترويض باش تخرج ديك الدم اللي كيتكب لها في الرئة ديالها، وما عرفتش شنو الحل. اذا لاحظتي من باب المنهجية انه نعم. باب المنهجية انه ناس يتكلموا من خلال الشيء اللي فهموه. ما شاء الله تبارك الله، تلقى طبيب عنده التخصص، ولكن هو فهم المشكلة من واحد الناحيه. حقا كاين الشعاب الهوائية تتوسع، le DDB، وتتلقى على انه التوسع هذا تيدير مشاكل، وتقدر يكون نتيجة البرد، نتيجة السل. كثير الناس عندهم السل تيدير لهم هذه المشاكل، واقبح من ذلك تلقى les crachats قاصحين، فكل ما حاولتي انك تخرجهم فتيجوا les crachats تيديروا مشاكل. فاحنا في هذه الحالة الطريقة باش نشتغلوا هو اننا تناخذوا البصل، عصير 3 معلقات كبار، زائد عسل، كل ما كان زكوم يكون افضل، 3 معلقات، وترقدوهم نص ساعة وتناخذوهم في الحين. اذا في نص ساعة تناكلوا هذه البصله والعسل 7 مرات في اليوم، بيناتهم ساعتين. الا بدينا مع 6 الصباح تناخذوهم 7 10، عاود تناخذوا مع 12 ونص، والعشيه مع 5، 7، 7 ونص، وعند النوم. هذا الاسلوب هذا لمدة 3 اشهر. شحال الناس ما تفهموش المده، ما تعرفوش العدد المرات في اليوم ثم المده، فهذه المده. ولكن ممنوع المواد الحيوانيه. علاش المواد الحيوانيه؟ لانها تتخلي كثير من البقية في الجسم، ما تخليش الجسم انه ينقي. بهذا الاسلوب مع زيت الزيتون على الريق واعطت نتائج. فقط انه هاد النجاحات اللي عندنا في هذا الاتجاه، كثير الناس انه تياخذوا الفول، اما تيطحنوه وتزيدوا مع الماء والعسل، او تيديروه بصاره وتيديروه مع زيت العود والمعدنوس مثلا، وتستعملوه ولو عده مرات، ولو في الحين. مثلا تحس انك عندك les crachats، الدم هذا، تنعطيو الفول، والفول عنده قدره كبيرة في اعاده بناء الرئتين. اذا هذا اسلوب من جهة اللي لابد انه الانسان يستعمله، ونتمنى على انه بعد 3 اشهر ترجعوا عند الطبيب تشوفوه باش تقنعوه انه ممكن يستغنوا عن العمليه. ولكن ديما ديما ان تكون تديروا خدمة منظمة باش هو يعرف، هو راه في مصلحتكم. فالله يرضي عليكم، ديروا خدمة منظمة ومقيده، وعاودوا شوفوا ذاك la radio، الصورة على الرئتين، وحده وحده غيكون خير. ولكن عمل ماشي ديال 3 شهور، هو عمل ديال سنة حتى لسنه ونص. اذا بقاو على اتصال بالطبيب ديالكم، نحيدوا ذاك الدم اللي مجمع وحده بوحده، ما يكون الا خير. ان شاء الله. طيب، سؤال عبر ال SMS على الرقم 556، كيقول لك: السلام عليكم، عافاك الوالد ديالي مريض بالقلب وعنده مشاكل في التنفس، عنده حساسيه، كيكحب بزاف، شنو ممكن ياخذ؟ هو ديما امراض القلب راك عرفتي، البصل مهم بزاف. تنديروا عصير البصل اما مع الماء، تنديروا 2 معلقات كبار العصير البصل مع الماء مغلي، وتنشربوا عده مرات في اليوم، ديما قبل الاكل وبين شربة البصل واللي من بعدها ساعتين حتى 3 السوايع. ثانيا، بالنسبة لامراض الشرايين، امراض الرئتين، فالبصل مهم جدا. اذا فوصفه واحدة ليهم بجوج ممكن نستعملوها، واللي ما عندوش السكري يمكن له انهم ياخذهم مع العسل، وتكون ان شاء الله نتائج كبيره. فقط ديما ملي تاخذوا وصفه صحية بحال مثلا البصله والعسل مع الماء او البصله والعسل بوحدهم، ديما خذوهم بالطريقة المطلوبة مزيان، وان شاء الله ما تكون الا خير. SMS تقول لك: السلام عليكم اختي امينه، حاله مستعجله، الله يجازيك بخير، انا عندي زاجه في عينيا وبغيت شي وصفه نخرج بها هاد الزاجه، شي عند اقرب مستشفى. هذه من جهه. اذا اولا زجاجة راه تتجرح. فكل ما بقات تبقى تتجرح، فضروري تشوف الطبيب اختصاصي يحيدها. هو اختصاصي وعارف راسو اش تيدير، تبارك الله عليهم. فقط انه الله يرضي عليك، كاين واحد الوصفة مهمة جدا عندنا في الثقافة المغربيه، وصراحة تنساوها الثقافة الناجحه. فتناخذوا حب رشاد وتتكون نقيه، تنديروها في العينين، هي تتنقي هذا النوع من الوسخ، هذا النوع من العفن، هذا النوع من الجاج، فحاولوا تاخذوها. ولكن ما غتخرجش لها الدجاجه، غادي غير تنقيها لها من بعد. كمرحله اوليه، وهي غتمشي عند الطبيب ديالها ضروري. فغير الدجاجة باش خايبة تتجرح، فحاولوا حاول تقطر البصل على المكان، وممكن دير تكحل شوية العسل باش تحمي العينين على ما تمشي عند الطبيب وتحيد الدجاجه. ان شاء الله. طيب، SMS اخر يقول لك: عافاك، السلام عليكم، انا عندي حساسية وكناخذ عليها الدواء، ولكن في وقيته ديال البرد كنتخنق بزاف، خصوصا بالليل ملي كنكون ناعس، وكنفيق بزاف د المرات في الليل، شنو ناخذ؟ ديما زيت الزيتون ايترو، تدير فيه 100 غرام ديال الثومه. هذا ديما عندك، ملي تجي، ملي تدخل للدار، تشرب 2 معالق حتى 3 قبل الاكل بساعه، وثم ملي تجي تنعس قطرها في نيفك وشربها. وحاول تكون ديما زيت الثومه عندك، هاد زيت الزيتون اللي فيها الثومه ديما عندك قريبه لك في المكان اللي تتنعس فيه. غير تحس باختناق قطرها، شربها ودهنها ان شاء الله. مهمة في الحالات الاستعجاليه ونتائجها مهمة جدا بواحد النسبة عالية ديال 90 حتى 96% ديال النجاحات. اذا ديما تكون عندك، وان شاء الله ما يكون بس. نعم. SMS اخر تيقول لك: عبد الله من دار البيضاء، وليت كنشخر بزاف بالليل ونيوفي مخنوقين، شنو هو العلاج؟ هو الشخير، تقطيره ديال زيت الزيتون اللي مرقد فيها الثومه مزيان، جوج ثلاثة أربعة مرات في النهار، وثم ديرها لواحد المدة ديال 5 أسابيع، ممكن 3 أشهر، وثم قريصة النحل في النيف عطات نتائج. فقط خصنا نعرفوا الأصل تاع المشكل. فعصير البصل مع العسل ثلاثة أربعة مرات في اليوم غادي يحيد علينا هذا النوع من الاختناقات. وممكن المشكل يكون من الودنين، يقدر يكون من الحلق، يقدر يكون من حاجة أخرى، فلا بد تحاول تشوف طبيب اختصاصي يعطيك الاصل تاع المشكل شنو هو، وخذ من عنده التقرير. واخا دابا الاطباء فهموا على انه لابد من التقرير يعطيه لكم، ما يبقاش كلام فقط او شفوي فقط. فان شاء الله طلبوا التقرير ديالكم وتعلموا ديروا ملف طبي باش تعرفوا راسكم اش كان عندكم، حتى ملي كنتي مرضتي واحد المرة تعرفوا باش كنتي مرضتي قبل، على اساسه تتعرفوا العلاجات اللي تستعملوها بطريقة ملائمه، طريقه منظمه، وطريقه ان شاء الله ناجحه. نعم، وسؤال اخر دائما عبر SMS 5566 كتقول لك: سلام، انا بغيت l'adresse ديال الاستاذ، المركز ديالو في سالا. على 05 37 80 31 81 في بطانه، مقابل مع حمام الناصري على شارع بن قرير. هذه من جهه. من جهة اخرى، ان شاء الله كل اربعاء تنكون تما، غير اتصلوا على 9، على 9، حيت بحال هذا الاسبوع عامر. حاولوا تتصلوا على 9 باش تكون عندكم الوقت المناسب باش يعطيكم وقت اللي يناسبكم ان شاء الله. السؤال ديال المستمع اللي قبل كان كذلك على الوصفة ديال العظم ديال التمر، قالت لك علاش كتصلح وكيفاش نديروا لها؟ والعظم ديال التمر حاليا تبين انه ملي تنشعلوا فيه العافيه، فوق العافية مباشرة تتشعل فيه العافيه، تيتخلخل بزاف وتيولي جمر. حنا تناخذوا ذاك العظم من بعد ما تيبرد 24 ساعة و تندقوه وتنغربلوه، نص معلقه صغيرة مع شوية الماء قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء. واللي يقدر ياخذ العظم يسرطو جوج عظيمات حتى ثلاثه، غير واحد حتى لجوج مع شوية الماء قبل وجبات الاكل، تيحيد les gaz بواحد الشكل كبير جدا. ليس فقط les gaz، ذاك المغاص، ذاك العياء وذاك العياء تاع الامعاء ما تيبقاش. فهو اذا منشط ومنقي وثم مزيل للغازات. كثير الناس عندهم constipation، بحال الحالة ديال ال bébé 6 اشهر اللي كان عنده constipation، فمي يتحن هذا العظم هذا مفحم ونص معلقه، ربع معلقه صغيرة مع شوية الماء، شربناه له في البلاصه، كانت في البلاصة تطلق. قبل كانت عنده constipation ديال 7 ايام، فكانت حاله شوية قاصحه. هذه من جهه. كاين مسالة ثانية اللي هو العظم ديال التمر، تنشدو تنقرملوه في الفران، يعني ملي تنطيبوا شي حاجة في الفران تنقرملو واحد مده زمنية محدودة حتى تيتكرمل، تنحسوا به على انه بدا تيصفر، وتندقوه. ملي تندقوه. تنغربلوه بالطبع، معلقه صغيرة قبل الفطور مع شوية الماء، قبل الغداء، قبل العشاء، قبل النوم. عندي ناس من بعد 3 اسابيع تقاد السكر، وتبارك الله بقى مقاد السكر واحد المدة طويله. اذا فخصنا نتعلموا نستعملوا هذا العظم بالطريقة هذه، عطى نتائج. ليس فقط هذا العظم هذا، فكان عندي رجل من رجال الاعمال كان مشى لاوروبا، عنده مشكل ديال les plaquettes نازلين، فهذا العظم بهذه الطريقة مقرمل ومطحون تعطى نتائج حتى في les plaquettes يطلعوهم. اقسم الدراسات بينات على انه هذا العظم ديال التمر حنا من تنقرملوه وتنستعملوه بهذا الاسلوب تي مقوي للكبد، لانه فيه فوائد كبيره. وكثير الناس اللي شبهوه بالكلبه ديال البقر او اللبه ديال الحيوانات اللي تعطينا الحليب، فاعطى نتائج كبيرة في اعاده بناء الكبد. فاحنا ما بغيناش نتسرعوا، فقط انه نبداو نستعملوا بطريقة جيده، وحده بوحده ان شاء الله غادي يكون الى خير. غير سجلوا المعلومات، وان شاء الله بحال هذه المعلومات هذه ثمينة جدا، فخذوها بالطريقة الصحيحة ديالها وما تسرعوش، وان شاء الله خير. بحال شي وحدين عطيناهم يستعملوها بهذه الطريقه، بداو تياخذوا العظم وتيشربوا مع الماء. لا، اذا فكل حاجة بالقياس ديالها، كل حاجة بالطريقة ديالها. وان شاء الله سجلوا معلوماتكم وسجلوا ديما الحاجة علاش استعملتيو هذه الوصفة هذه. ان شاء الله غادي تستافدوا وغادي تعمموا العلم، وبغينا هذا الخير يعم في رحمه دون العذاب. ان شاء الله غادي نرجعوا لاتصالاتكم وكذلك اسئلتكم على الرقم 556 بعد الفاصل. هذه 10 و34 دقيقة ومعنا عادل على الخط. عادل، السلام عليكم. عادل، عادل من فرنسا، مرحبا. Oui، السلام عليكم، الله يخليك، عندي واحد السؤال للدكتور عابد العلوي. مرحبا. Voilà la question اختي عندي، بغيت نسولو على قضية les apnées de sommeil. راه هضرنا عليهم قبيله. لا، ما سمعتش اخويا، الله يخليك. Alors donc الاختناقات اللي عندك بالليل، ياك؟ Oui، انا عندي un اختناق، باش نعطيك la définition، c'est un اختناق ديال les apnées de sommeil، حيت عندي درت الاشعه، درت عندي on s'appelle un appareil ديال الليل اللي كنعس بها. Je voulais بغيت نعرف واش كاينين شي traitement ولا؟ Traitement كاين، هو راه تكلمنا عليه قبيله، وعصير البصل. وقيد دابا، قيد باش ما تلفلكش المسائل. قيد، تاخذ عصير البصله 3 المعالق كبار زائد 3 المعالق ديال العسل. ياخذ الوصفة بعدا عاد نشوفوا التوقيت. واخا. اذا 3 المعالق كبار ديال عصير البصله تكون طرية في البلاصه. Normalement البصله ملي تنعصروها نص ساعه، الا ما استعملناش خصها تلاح. اذا عصير البصله تنزيدوا لها العسل 3 المعالق كبار. حاول تشوف ليا العسل حره، كل ما كانت كحلة ديال الغابات او ديال الجبال يكون افضل. تخليها نص ساعه، تستعمل الوجبة الاولى مع 7 الصباح، الثانية مع 10، عاود وصفه اخرى جديدة مع 4، وصفه اخرى مع 7 ومع 9:30 الليل، 5 المرات في النهار اقل شيء. ثم زيت الزيتون، ثم 100 غرام تنزيدوها في إترو ديال زيت الزيتون. خذوا زيت الزيتون المغربيه. خصنا نشوفوا كيف انه الزيوت المغربية عوض ما يشدوها الاسبان والايطاليين هما يبيعوها لكم تما، حنا خصنا نديروا شي شبكات توزيع تاع مغاربة ديالنا اللي هما بداو ياخذوا شي emballage نقي. ان شاء الله نوجدوه لكم، ولكن تكون معصره بلديه حقيقية بلا ملحه، وغادي تشوفوا كيف الاقبال عليها لانها الجودة عاليه. اذا فهاد زيت الزيتون اترو تاخذوا فيها 100 غرام ديال الثومه، ترقدوها وتحاولوا ديما تقطرها وتشربها ملي تجي تنعس. كذلك ملي رافقتي مزير حاول تستعملها بالليل، ولما لا على الريق الصباح كذلك 3 معالق كبار. وحاول تاخذ ليا نباتي 100% في هذه الفترة ديال ملي تكون مخنوق وتكون عليك هذا الضغط هذا. هذه من جهه. حسب المدينة اللي انت فيها، فانا عندي مثلا ناس في فرنسا مثلا، بحال في تولوز، بحال في باريس في ايام الربيع، وكذلك مثلا في مدن اخرى بحال افينيون. هادو الناس تبارك الله تيشدوا تيدبروا على النحل او تتصاحبوا مع les apiculteurs او تيشروا كاع الصندوق وتيديروا عندهم، تبداو تيتعلموا يقرصوا. انا فاتح لكم الابواب في سبيل الله، اجيو تعلموا تقرصوا بالنحل، وان شاء الله لما لا نفتحوا مراكز تما، تكون ان شاء الله مراكز صحية طبيعيه، ونخفوا ونقربوا ونيسروا. والله تعالى يكمل بخير. اللهم امين. طيب، سؤال عبر SMS يقول: السلام عليكم، كنشكركم بزاف على هذا البرنامج. انا عبد الله من اكادير، خدام في خدمة فيها بزاف ديال الغبرة وكنحس بواحد الالم في صدري هاد الايام. انا العمر ديالي 40 سنه. Alors الم صدرك، راه تنحاولوا نبسطوا وغير انتم خذوا بالقوة هاد الوصفات وما تاخذوهمش فهمتي، بضعف. حاولوا تستعملوهم استعمال مثلا بحال الاخ في اكادير، زيت الزيتون على الريق، 3 معلقات كبار على الريق، ديما زيت الزيتون فيها الثومه 100 غرام. ثانيا غتاخذ الماء مغلي 3 لتر، ف 3 لتر تبدا تاخذ مثلا لتر مع 10، لتر مع 4 العشيه، ثم لتر مع 8 الليل، وقويلب ديال الثوم. هادو بعدا ثلاثة اساسيات مهمين جدا. زدتي لهم بصله والعسل والنباتي 100%، يعني ما تاكلش ماكله غير الا النباتيه، ما تاكلش الحيواني، وكل ما خديتيها خضراء يكون افضل. غادي تحس على انه الجسم تينقي، لذا انه كل شيء هذا ماشي علم، والانسان ملي تبدا تياكل اللي قال له راسو، هنا تيحس على انه هنا تيظلم راسو بشكل كبير. وهنا لقينا على انه ديما الاكل اللي تنحاولوا نستافدوا منه 100%، الحاجة اللي ما طيباش ونباتيه ونحاولوا ناكلوها بطريه، هنا تتحس ان الجسم تيجدد خلاياه وتينقي ما به، وهكذا تيمكن لنا نطلعوا جسم نقي، وهكذا الناس نجحوا بدون عناء باذن الله تعالى. نعم، الله يخليك، يقول لك سيد شي وصفه للناس اللي تياخذوا سجائر. هو السجائر ديما عندنا كثير من المواد السامة اللي تدخل الجسم وتتاثر على القنوات الدمويه، والغريب هو ذاك الكودغون صعيب شوية باش الانسان يتخلص منه. فاحنا مثلا الناس اللي عندهم تيدخلوا السجائر، حكيت لكم على السي محمد اللي كان دخل، كان عنده سرطان الحنجره، خصو يحيدوها له، يدير له prothèse. عطينا البصل والعسل سبع مرات في اليوم، زيت الزيتون اللي فيها الثوم 100 غرام، ثم قرص النحل، وتيغرغر بالمرجان. اقل من شهرين تبارك الله ملي مشى عند الطبيب السرطان ما بقاش، فنقص بشي 86%، اعتذر، نقص ب 86%. وثانيا انه في اقل من شهرين، وثانيا انه غرغر بالمرجان فنقالوا الحلق ديالو من كثير من العياءات والتعفنات. والغريب هو انه ملي دار مراقبة طبية من بعد شهرين، الطبيب قال له، هو كما كان 40 سنه، قال له الرئتين نقية نقية نقيه. اذا فالبصل والعسل بطريقة 3 الى 7 مرات في اليوم، ثم زيت الزيتون، على زيت الزيتون فيها الثومه مرقده على الريق، وهكذا مع قريص النحل، الحمد لله نقينا الرئتين وكانت نتائج كبيره. وهذه مفخرة لانه هذه كلها نتائج كبيرة وبطرق ميسرة ومواد جيدة قريبه وممكن نضمنوا الجودة ديالها. فان شاء الله بالشفاء لكل من يدخن وتنقيه للجسم من كل من يدخن، وان شاء الله بالشفاء. اللهم امين. اسماء من مراكش، السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا، تفضلي اسماء. بارك الله فيك، شكرا شكرا الدكتور. مرحبا. مرحبا. الله يخليك، بغيت نسولك على واحد الوليد عندي دائما مريض في الصدر، دائما عنده كحبه، دائما عامر لي صدرو، عامر لي بزاف، ما كنعرفش ما عرفتش شنو ندير ليه. شحال عنده من عام؟ بغيت ليه شي وصفه اللي تكون. شحال عنده من عام اسماء؟ شحال عنده من عام اسماء؟ عنده 5 سنين. هو ديما الوليدات الصغار، واخا يكونوا شهرين bébé، واخا يكونوا اكثر 3 سنين 5 سنين، ديما زيت زيتون ايترو فيها 100 غرام ديال الثومه مقشره، واخا وتتخليها 3 ايام، ممكن سيمانه، ممكن حتى اسبوعين. 3 ايام بدات تستعملها، اعطيه جوج معلقات صغار، ثلاثة حتى لخمسه، واخا كل 3 السوايع، في 24 ساعة تبدا تيخويو صدرهم. ولذا انه ديما نعاون بالثومه شوية قويله، ان شاء الله ما يكون الا خير. ان شاء الله. اتصال اخر معنا، حنان من قصر كبير. حنان، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليكم؟ الله بخير؟ يبارك فيك، تفضلي. شكرا على البرنامج، الله مرحبا. يخليك، عندي واحد المشكل. عندي dilatation des bronches وعندي مناعة ضعيفة. أولا عندي dilatation des bronches ومناعة ضعيفة، يعني وكنمرض باستمرار بالبرد، وملي كيضربني البرد كيعمر لي صدري وما كيبغيش يخوالي من البلغم الا ب l'antibiotique. وانا بغيت شي طريقه طبيعية لان كنشرب les antibiotiques بزاف، وبغيت ناخذ البصله والعسل، والبصله كيحرقني في المعده. نعم. وسمعت دابا الدكتور كيقول لي زيت الزيتون على الريق كينقص الوزن، ولا الوزن ديالي اصلا ضعيف، وشنو ندير في هذه الحاله؟ Alors، من باب الاولويات بداية هو انه نقيو هذا المشكل ديال les dilatations de bronches، واخا؟ نعم. ثانيا، انه مشكل الوزن عنده حلول، فمتى تيكثروا العناصر الموضوع تيخصنا ناخذ الاولى في الاولى ولا اساسهم تنشوفوا. فمثلا الناس كان عندهم فقر الدم وزارونا، كان عندهم سرطانات وفقر الدم، عالجنا، مني عالجنا المشكل ديال السرطان، فقر الدم مشى بوحده. بمعنى كانت العراقيل هو انه الجسم كان معفن، في سرطانات، في عراقيل، في حواجز، فخصنا نعرفوا نعالجوا كل حاجة بالقدر ديالها والحاجة بالشيء اللي غادي تستحق. اذا فبالنسبه لك دابا حاليا البصل والعسل ضروريه، غادي لها شوية الماء مزيان وحاول تستعملها بالطريقة اللي تكلمنا. كاين اسلوب ثاني اللي هو انه نستعملوا العسل، كاس كبير الماء مغلي، تنديروا فيه العسل ملعقة كبيره، ندخل فيه la gelée royale حتى 70 غرام في الكيلو. كذلك ندخلوا حبوب اللقاح ملعقة كبيره، ونستعملوا هاد الشوربة هذه كل ساعتين. مثلا ناخذ كاس كبير مع ديك 6 الصباح، وكل ساعة ونص، ساعتين نشربوا كاس اخر، ولو ناخذ 15 كاس في اليوم، لانه البداية البادية الاول هو انه ذاك الالتهابات، ذاك العياءات، وذاك les bronches اللي محلولين او موسعين سنتعلموا نتمكنوا منهم. فكل ما دخلناش الاكل ودخلنا فقط هذه الشوربة ديال العسل، حبوب اللقاح، حيكون افضل. ثم ناخذ زيت الزيتون، ممكن نضيفوا لها الثوم، ممكن ما نضيفوهلاش، حيت الثوم عنده قدره في توسعه القصبة الهوائيه. فحسب، لذا انه الزيارة للعياده تكون افضل، ونوضعوا البرنامج ويكون خير ان شاء الله. نعم، مده اللي كتبقى فيها، هذا السؤال ديما تيتطرح، تبقى فيها الثومه في زيت العود؟ ممكن تخليها 3 اسابيع الى 5 اسابيع، ممكن تبقى 3 اشهر، ماشي مشكل. فصفيو داك الزيت وخذوا الثومه طحنوها، زيدوها في الاكل، راه ان شاء الله بنينه وجيده ومفيده. السلام عليكم، حالة مستعجلة عافاك. كان عندي مشكل في صدري، الا شميت شي ريحه بحال الدخان ولا هذا كنزير وما كنبقاش نقدر نعس في الليل. اذا تعلموا تقطروا زيت الزيتون ثلاثة اربعة المرات في اليوم في الانف ديالكم من جهه، وتعلموا تاخذوا لسعات النحل في الانف. لقينا على انه كلكم اللي خديتي لسعات النحل في الانف، كل كثير منهم رجعت لهم حاسه الشم. مبروك عليكم، وهذه كلها ان شاء الله هديه للجميع حتى كل شيء كله مرتاح في داره طبيعيا. ثانيا، لقينا على انه شنو الملاحظة؟ donc بالنسبة للحاسه ديال الحساسية من الدخان، انه قريص النحل ملي تنقرصو في القمه تاع الانف، لقينا راسنا على انه تنعاودو نبنيو la muqueuse nasale، داك الجليده الداخلية اللي في الانف، وتنبنيوها بناء جديد، وهكذا تمكننا ان شاء الله نتغلبوا على الحساسيه. اللي عاونوا بزيت الزيتون تقطيره، عاونوا بالبخار تاع اليازير او الشيح او الزعتر بخار، عاونوا به، ثم لسعات النحل، والتغذيه تكون جيدة كيف تكلمنا سلفا، ان شاء الله ما يكون بس. ليلى من طنجه قالت لك: استاذ، انا مريضه بالضيقه، ملي كيتبدل الجو كنتخنق بالليل وما كنبقاش قادرة نعس، عييت بالدواء، الله يرحم بها الوالدين، فيدوني. اذا ديما ايترو زيت الزيتون، تلوح فيها الثومه 100 غرام كيف تكلمنا، قطرها، شربها ودهنها مع قويلب ديال الثومه، هادو جوج كافيينك. بغيتي تعاون بالبصله والعسل والتغذيه كيف تكلمنا سلفا، ما كاين حتى شي مشكل، غير خذوا المدة الزمنية الكافيه. مثلا غالبا انت لابد اقل شيء 3 شهور ديال هذه المتابعة ومع المراقبة الطبيه. زوروا الطبيب، ديروا التحاليل، جمعوا وريقاتكم، ما تلوحوهمش. الناس يخسروا فلوس في التحاليل وفي les radios وتبداو تيهملوا هاد الوريقات، تلقاو عندهم مكمشين او مخبعين مع الخبز. فهذا حاولوا، الله يرضي عليكم، ما يكونش هذا الاهمال، وحتى ان شاء الله صحتكم تكون في القمه وفي احسن حال.